السلام عليكم، مرحبا بكم أخواتي إخواني في قناتي الثانية Everything with هبة. اليوم حضرت لكم وصفات طبيعية لعلاج السعال بكل أنواعه. السعال سواء كان جاف أو مصحوب بمخاط عند الكبار أو عند الصغار. وحضرت لكم أيضا وصفات طبيعية لعلاج الرشح، البرد، لاغريب، الزكام الحاد، بوصفات طبيعية منزلية دون اللجوء إلى المضادات الحيوية. هي وصفات فعالة، تابعوني أخواتي خطوة خطوة. مرض الرشح، الزكام، البرد، لاغريب مثل ما نسميها في الجزائر، هي عدوى فيروسية تسبب العطس الكثير، العطس الشديد، انسداد وسيلان الأنف. له أعراض واضحة: العطس المستمر، سعال أحيانا، قشعريرة في الجسم، ارتفاع درجة الحرارة. وطبعا هو مرض معدي، يعني الزكام معدي، خصوصا إذا تواجد الأشخاص في مكان مغلق. اليوم حضرت لكم وصفات فعالة جدا منزلية من عهد جداتنا، كانوا أمهاتنا يستعملوها، أحببت أن أفيدكم بها. نحتاج أولا إلى القرفة، الدارسين. هذا الوصفة لعلاج الرشح الزكام، غنية بالمواد التي تعالج الرشح والزكام وفعالة جدا. في الدول العربية يسموها الدارسين، هي القرفة. نحتاج إلى مقدار ملعقة من الدارسين القرفة، نضيف لها ماء مغلى ساخن جدا، تزيل الرشح، تزيل العطس، لأنها غنية بالخصائص المضادة للفيروسات. اتركوها تتخمر لدقائق في الماء الساخن، قوموا بتصفيتها وتناولوها ساخنة. بإمكانكم تحليتها بالعسل. الوصفة الثانية، نحتاج إلى الثوم المبشور الناعم. الثوم له خصائص رائعة في علاج الرشح والزكام والقضاء على الفيروسات، لأنه يحتوي على الأليسين المضادة للبكتيريا، المضادة للفطريات، ويفتح الممرات والجيوب الأنفية التنفسية، ويعمل على إزالة السموم. مقدار ربع ملعقة من الثوم المهروس، نضيف له ملعقتين صغيرتين من عصير الليمون الحامض، وملعقة من العسل. كل هذه العناصر تعالج الزكام والرشح والعطس الشديد. استهلكوا منها، تناولوها عدة مرات في النهار حتى يأتيكم الشعور أن الزكام قد خف. ننتقل الآن إلى الوصفة الموالية. نحتاج إلى عصير ليمون الحامض وملعقة من العسل. تناولوا منه عدة مرات في اليوم، كل ساعتين تناولوا ملعقة حتى تشعروا بالتحسن. أنا أعطيتكم العينة وأنتم ضاعفوا الكمية، وضروري تكون هذه الوصفات جديدة، كل يوم صنعوا كمية جديدة، لا تخبوها في الثلاجة. ننتقل الآن إلى الوصفة الموالية. في الجزائر عندنا البابونج، لاكاموميل، في الدول العربية يسموه البابونج. نضيف له الماء الساخن المغلى جدا، اتركوه يتخمر مليح، ثم قوموا بتصفيته. وهو ساخن أضيف له ملعقة من العسل الطبيعي لتحليته، وملعقة من عصير الليمون الحامض، واشربوه مباشرة وهو ساخن جدا لتعرقوا. يعني أثناء الخلود إلى الفراش اشربوا منه كوب، وتغطوا مليح، يعني دفوا أرواحكم مليح من أجل التعرق. وفي الصباح يأتيكم الشعور بالتحسن بإذن الله، دومي عليه كل ليلة. هذا بالنسبة لوصفات الرشح، الزكام، العطس الشديد، لاغريب. ننتقل الآن إلى وصفات السعال الحاد، سواء كان مصحوب بمخاط أو سعال جاف. وصفات السعال هذه سواء كان مصحوب بمخاط أو جاف هي صالحة للكبار وللصغار، لجميع شرائح العمر. السعال يعتبر حركة فجائية تصيب الرئة نتيجة وجود جسم غريب في القصبة الهوائية. طبعا له أسباب، وهي الالتهاب الشديد الذي يصيب القصبات الهوائية، يكون عبارة عن التهاب فيروسي أو جرثومي. حالات التحسس التي تصيب الأطفال، الفصول، التنقل من فصل دافئ إلى فصل بارد، أو الانتقال من جو دافئ إلى جو بارد. التدخين يصيب الرئتين، مادة النيكوتين تهلك وتؤذي الرئتين، وهذا ما يتسبب في سعال دائم ومزمن للأشخاص المدخنين. الإصابة بالربو كذلك يتسبب في السعال. اليوم حضرت لكم وصفات طبيعية علاجية فعالة جدا من المطبخ، تزيل السعال وتعالجه وتشفيكم بإذن الله. الوصفة الأولى نحتاج إلى
زيت الذرو كل بلد كيف يسميه، اللي موجود عندهم يستعملوه. زيت الذرو فعال جدا في علاج السعال لجميع شرائح العمر. إذا تحملتم تناول زيت الذرو بمفرده وحده بدون عسل استعملوه. إذا لم تتحملوا تناوله عندكم العسل الصافي الطبيعي ضيفوه. ملعقة من العسل الصافي مقابلها ملعقتين من زيت الذرو. نمزج المكونات مليح. أعطوا أطفالكم أزواجكم ليكم ملعقة يتناولوها قبل النوم أو على الريق صباحا. علاج فتاك للبلغم والمخاط والسعال الحادث والجاف. جربوا أخواتي لن تندموا. وإذا ما عندكمش مكونات الوصفة هذه استعملوا مكونات الوصفات القديمة. تابعوني أخواتي. نحتاج إلى زيت الزيتون البكر، تكون بكر أفضل، هي تباع في محلات المواد الغذائية مكتوب عليها زيت زيتون بكر. إذا ما عندكمش زيت الزيتون البكر استعملوا زيت الزيتون تكون عندكم، أهم شيء تكون عالية الجودة. كذلك نحتاج إلى مسحوق السكر سكر جلاس. السكر باودر هو السكر العادي لكن يكون مسحوق جدا، يباع في محلات المواد الغذائية سكر جلاس. ملعقتين من زيت الزيتون تقابلها ملعقة من السكر المسحوق. هذا الوصفة للكبار وللصغار. بما أن زيت الزيتون مذاقها لاذع وغير طيب بالنسبة لبعض الأشخاص لكن ليست محببة عند جميع الأشخاص، نضيف لها السكر المسحوق الناعم من أجل إعطاء مذاق طيب للعلاج للوصفة العلاجية هذه، وفي نفس الوقت يكون ناعم ورطب على البلعوم وفي الرقبة لما تتناوليها. بعد ما تصبح كريمة أعطيها لطفلك أو لزوجك أو لك. تناولوها قبل النوم مباشرة أو في الصباح على الريق نصف ساعة قبل تناول فطور الصباح. مجربة ومعتمدة وفعالة، كانت المرحومة أمي تستعملها لنا دائما دون اللجوء إلى المضادات الحيوية والطبيب. ننتقل الآن إلى الوصفة الثانية، عصير الليمون الحامض. العسل الصافي سواء كان الحقيقي الأصلي أو الذي يباع في السوبر ماركت تكون له جودة عالية شوية، واللي ما عندهاش العسل الصافي تستعمل وصفة السكر وزيت الزيتون. عصير الليمون مع ملعقة من العسل. قومي بتدفئته قليلا وأعطيه لزوجك أو لأطفالك أو لك في النهار عدة مرات تناولوه. يعتبر مضاد حيوي طبيعي، تناولوا منه في النهار عدة مرات 4 مرات 5 مرات يوميا، صنعوا كمية جديدة. يعتبر علاج فتاك وقاضي على السعال. نحتاج إلى الزنجبيل الطري الطازج، ابشريه ناعم أو اطحنيه في الخلاط الكهربائي. واللي ما عندكش وصفة الزنجبيل تستعملي وصفة العسل والليمون أو وصفة زيت الزيتون والسكر. نضع القليل من مبشور الزنجبيل في كأس في كوب. نضيف له الماء المغلى الساخن، هي موسوعة من الخلاطات، اختاروا واحدة فقط منها واستعملوها. بعد أن يتخمر مدة نصف ساعة هكذا ضيفي له القليل من العسل الصافي الطبيعي أو عسل السوبر ماركت، أهم شي يكون فيه نسبة جودة عالية شوية، وتناولوه مرتين حتى 3 مرات في اليوم، كل يوم صنعوا كمية جديدة. هذه هي الوصفات الطبيعية لعلاج السعال منزليا، بسيطة وسهلة في متناول الجميع. كانت من وصفات جداتنا، كانت المرحومة أمي تستعملها لنا دائما وكانت تشفينا بها، يعني الحمد لله، دون اللجوء إلى المضادات الحيوية والطبيب. نتمنى تجربوا الوصفات ونتمنى تكتبوا لي آراءكم في التعليقات، وبالشفاء العاجل للجميع يا رب. نشكركم أخواتي على الدعم، نشكركم على الثقة، نشكركم على التواجد الجميل في قنواتي الاثنين، وأهلا وسهلا بكل من انضم إلى قنواتي من كل أنحاء العالم. أهلا وسهلا، شكرا بزاف بزاف وإلى اللقاء، سلام.